هلا والله. شلونكم؟ شو اخباركم؟ عساكم تكونوا بخير. مشتاق لكم، رجعت لكم. وين كنت؟ هسه اقول لكم وين كنت. كل هاي الفترة راحت كنت مريض، وقعت بمرض، تمرضت، اذاني شوية، خلاني اتكسر، خلاني بس اقضي اسبوع كامل بس نايم، ما اتحرك من هنا لهنا، ما اكل. وشكرا لكل واحد سأل علي، يعني نشرت على الانستا، على السناب حتى تعرفون، نشرت صورة ودعاء للمرض حتى تعرفون انه انا مريض، ولذلك ما كنت متواصل وياكم هاي الفترة. والحمد لله هاي اليومين قمت والحمد لله عدت بخير. وشكرا لكل اصدقائي اللي سألوا علي، وهواي عالم طبوهم يعني سألوا علي، وشكرا لكم كليتكم، واحبكم اموت عليكم. اليوم احد خابرت علوش، هسه شوية راح يجي. قبل كل شيء خلي نعبي المعدة. تعال نعبي المعدة. جابها شو وقت جيت انت؟ هسه نقول لكم يوتيوب شيء فظيع ما تصدقون. صار له ساعة دايق اللي يريد يكف البنطلون كفة زينة ما جاي يعرف، كتبها باليوتيوب لا يباوع. كل شيء تحتاجوه بالحياة تريدون تعرفوه، دراسة، كل شيء كل شيء كل شيء تقدرون تكتبوها باليوتيوب واشكال والوانكم. واذا اي شغلة تريدون تتعلموها من هواي اكو دروس، هواي اكو شروحات على اليوتيوب على اي شيء. انا من الناس كل هاي البرامج مال المونتاج ومال الفوتوشوب مال فيديو كاميرات، هاي السوالف كلها تعلمتها انا من اليوتيوب. فدائما حاولوا تتعلمون الشغلات اللي تحبوها انتم لان موجودة باليوتيوب، حاولوا تتعلموها. من طبيت تركيا لحد الان ولا مرة نايمين الظهر، اليوم يلا نمنا الظهر، بس شنو نومه تموت. نمنا قعدنا وهم اجينا راح نعبي المعدة. كالعادة وين نروح؟ ها؟ للمول. جاوبكم هنا اثنيناتنا صرنا مدمنين مال احذية. يعني ما فد يوم طبينا بهذا المكان اذا ما اخذنا شنو؟ حذاء. كوماكو بس شنو؟ ما نلبس، بس هيك خالين بالبيت باكيتات، شنو؟ ما اعرف. ترى غير نلبس المعدة. من طه يريد يقدر بعد ولا واحد طلع من الغرفة، عصوا يسجلون اغاني ما ادري جاي يسوون. ترى غير تخبط. ترى غير طقينا سيد سويه. انا وهذا الولد كل ما نطلع المول او نريد نشتري نمسح على السريع نبدل مالتنا بنفس المول. المول كولي تفرغنا، صار وقت الفطور وكلهم صعدوا فوق. بس احنا كلهم صعدوا فوق حتى يفطرون. يعني يسالني ليش ما صايم، لهواي اسباب، واول سبب انه مريض وجاي اخذ علاج وما اقدر اترك هذا العلاج، ولا حد يسالني شنو هذا العلاج. المهم لازم يوميا اخذه ومضبوط وبالساعه مالته، واكيد انا كل سنة اصوم طبعا. هذا يوقع. هو شاف الدكة بس الدكة ما شافته. المعدة لو عندها حلق كان صدق حكت، لانه اليوم اكلت اكل مو طبيعي، ما عرفت الغداء وين صار. دفعت المدفع ضرب، المدفع دفع. okay واخيرا هذا تصوير الكاميرا الجوبرو. وهسه فوق المول احنا، اجواء حلوة. كذب ما حلوة. جاي اصور هسه بهاي الجوبرو حتى نشوف الدقة مالتها، لان تدرون اشتريتها وضميتها. كل الفلوقات اللي جاي اصور لكم اياها اني جاي اصورها بهاي الكاميرا، بس شوف الضخامة مالتها، فلذلك ما ماخذ راحتي من اطلع بالتصوير يعني. بس لما هاي ما اعتقد مال فلوقات، بس راح نشوفها بالمونتاج. يعني هسه اني جاي اصور okay، بس ماكو شاشة، ما جاي اباوع. طبينا بهذا المحل كله بقلاقيل، اني اموت على القلاقيل. لا تشوفونا لحايه وهاي، ترى بعدنا نحب الملاعب. والله الكاميرا الصغيرة احلى بالفلوقات بهواي بهواي، واذا حلو عجبني التصوير مالتها يجوز استمر بيها بالفلوقات. جاب عليكم. خلينا نحول للكاميرا الكانون احسن، يعني مثل ما جاي يشوفون مو واضحة بالظلام او بالليل او ايه. غير كانون. دائما هذا المول لما ننطب له ناخذ لفره بالطول، بعدين بالعرض، بعدين نصعد فوق، بعدين نرجع للبيت. فرينا كوتاهية يمكن ب5 ساعات بس فريناها كليتها. وراح ننهي هذا ال vlog بليرة، انا اعرف فيها رايحة، ما راح شيء، بس خلينا نحاول. علاوي يا هو تريد بس اشر. ها؟ ابو راس الكبير؟ ما يجي. ايه هذا؟ غير خسرنا. لوش راح للبيت وانا رجعت البيت، راح اشتغل ال edit مال هذا ال vlog ووراها انشره على اليوتيوب. شو حتشوفوه ما اعرف، بس اليوم احد، يجوز تشوفوه 2 الصبح او اليوم بالليل، ما اعرف. اتمنى ان كنتوا استمتعتوا بهذا ال vlog، وتانونا بال vlog الجاي. يمكن سفر، ما اعرف يا محافظه، بس اكيد ال vlog اللي ورا هذا مو بكوتاهية اكيد، يعني عندي محافظه حروح لها، ما رايح لها قبل ما نصور بيها، حروح لها. المهم اذا انت جديد يا صديقي يا حبيبي يا ضلعي يا خوي، شي تريد اعتبرني اعتبرني okay. اريدك تضغط على ال subscribe وتترك تعليق حلو حافز حتى يخليني اسوي يعني شلون اقول لكم، يعني المهم مثل ما افتهمتوني. واهم شي تسوي like للفيديو وخليكم وياي حتى اني اظل وياكم واموت عليكم. حساباتي موجوده بصندوق الوصف، اي واحد يحب يضيفني موجودات الحساب مالتي بصندوق الوصف، او كل ساعه تطلع لكم جوا والصوت مالتها تي يخليك تفز. انا مخليت هذا الصوت حتى هيك افززكم. اكثر موقع انه متواصل عليه هو الانستا والفيسبوك، السناب مو كلش يعني ما احبه. اذا حابب تضيفني على الانستغرام ضيفني على الانستغرام، نسولف سويه، اجاوب على اي واحد يدز لي رسايل، اموت عليكم، اعطيكم قلوب حب، اشتردون كتبوا لنا جواب التعليقات، وتانونا بال vlog الجاي، واقول لكم bye.